مصر المستقبل. هكذا أرادت حكومة محلب في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي تسويق مؤتمر شرم الشيخ الاقتصادي وجعله منصة لعرض إصلاحاتها أمام مستثمرين محليين وأجانب. المؤتمر وفق منظميه فرصة لعرض عشرات المشاريع قدر حجمها وزير الاستثمار المصري ب35 مليار دولار، متوقعا جمع ما بين 10 و15 مليار دولار. تقول الحكومة إن للمؤتمر رسالتين، أولاهما رؤية واضحة للعالم حول تنمية اقتصاد مصر، والثانية موجهة للداخل حول توفير فرص العمل. لكن أمال الاقتصاد تصطدم بالوضع العام الذي يطبعه غياب الاستقرار السياسي وتأجيل انتخاب البرلمان وتقارير دولية عن قمع للحريات وترد أمني في سيناء وعلى الحدود. عامل آخر يتعلق بتراجع أسعار النفط وتأثيره على مداخل دول خليجية ضخت مليارات الدولارات دعما للاقتصاد ولمسار ما بعد الثالث من يوليو في مصر. وهنا نشير إلى التسريبات التي كشفت تلقي القاهرة قرابة 30 مليار دولار من دول خليجية لم ينعكس حجمها على واقع التنمية في مصر. فمن أبرز الاختلالات المستمرة تواصل العجز في الموازنة وبلوغ نسبة الدين العام المحلي والأجنبي 95% من الناتج المحلي الإجمالي. الدين الخارجي ارتفع أكثر من 3 مليارات دولار في عام واحد، كما تراجعت الاحتياطيات النقدية الأجنبية إلى حوالي 15 مليار دولار مطلع العام الجاري. مؤتمر اقتصادي يأتي بينما كشف آخر تقرير لمؤشرات التنافسية العالمية تدهور أداء مصر في معظم ركائز 12 للمؤشر، ومنها البنية التحتية، المناخ الاقتصادي، والصحة والتعليم. كما أن أغلب المعونات والمنح استخدمت في سد عجز الموازنة ولم يوظف منها سوى حوالي 14% في مجال الاستثمارات الحكومية وفقا لتقارير. وقبلت إجراءات حكومية في عهد السيسي كرفع الدعم عن الوقود برفض شعبي لكلفتها، إضافة إلى ارتفاع نسبة التضخم المتوقعة هذا العام أن تبلغ 13.5%. مؤتمر شرم الشيخ يأتي أياما بعد إعلان توقف مشروع بناء 1,000,000 وحدة سكنية مع شركة أرابتك الإماراتية قبل نحو عام. تقول الحكومة إنه توقف مؤقتا. عدم وجود رؤية اقتصادية واضحة وفق كثير من مراقبي الشأن الاقتصادي المصري والاعتماد على مليارات الخارج، والأهم غياب ملامح استقرار سياسي وأمني، كلها عوامل تلقي بظلالها على خيارات وحسابات المستثمرين في مصر دولا أو أفرادا.